جمعية توافق للإصلاح الأسري بمنطقة المدينة المنورة، أول جمعية خيرية متخصصة في الإصلاح وتسوية النزاعات وحل الخلافات الأسرية والزوجية بالطرق الودية والحلول التوافقية من خلال نخبة من المصلحين المؤهلين من مختلف التخصصات الشرعية والاجتماعية والأسرية والنفسية، يمتازون بالخبرات العلمية والممارسات المهنية والمهارات التخصصية اللازمة لتحقيق الصلح المأمول والوصول إلى الاستقرار المنشود، حفاظاً على كيان الأسرة من التفكك وبيت الزوجية من الهدم، عملاً بقول الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وامتثالا للتوجيه النبوي الكريم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين. رؤية الجمعية: تتمثل رؤية الجمعية في جعل المصالحة خياراً مفضلاً لحل النزاعات وإنهاء الخصومات في القضايا الأسرية والزوجية بالتصالح والتراضي بين الأطراف خارج أسوار المحكمة، للإسهام في تحقيق مستهدفات رؤية المملكة 2030. رسالة الجمعية: تسعى الجمعية من خلال رسالتها إلى أن تكون مؤسسة اجتماعية رائدة ومتميزة، تعمل على تحقيق الإصلاح الأسري في منطقة المدينة المنورة من خلال مصلحين مؤهلين ومستشارين متمكنين، سعياً إلى أسر أكثر توافقاً ومجتمع آمن بإذن الله تعالى. أهداف الجمعية: من أبرز أهداف الجمعية تقديم خدمات الإصلاح الأسري من قبل متخصصين بأسلوب مهني وفق الضوابط الشرعية، تأهيل وتدريب المصلحين الأسريين، إقامة البرامج الوقائية والعلاجية والإرشادية التي تساهم في حل المشكلات الأسرية والتقليل من آثارها، إجراء البحوث والدراسات ذات العلاقة بالأسرة والمجتمع، إعداد وتنظيم المؤتمرات واللقاءات وورش العمل المتخصصة في مجال الإصلاح الأسري. قيم الجمعية: المهنية والتخصصية، الأمانة والسرية، العدالة الاجتماعية، احترام الخصوصية، الحياد والموثوقية. برامج الجمعية ومشاريعها: برنامج الإصلاح الأسري وفاق، برنامج الصلح عن بعد، برنامج الرؤية والزيارة والحضانة شم، برنامج تدريب وتأهيل المصلحين الأسريين، برنامج إعداد مدربي الصلح TOT، برنامج نمذجة الإصلاح، مشروع وقف الإصلاح. الأثر: تسعى الجمعية إلى كسب ثقة المجتمع والاطمئنان إلى قدراتها وإمكاناتها في تحقيق الإصلاح وإنهاء النزاع بين الأطراف ودياً بالتراضي والتصالح لترسيخ قيم العفو والتسامح. جمعية توافق للإصلاح الأسري بالمدينة، نغرس السكينة ونصنع الطمأنينة. يسعدنا استقبال تبرعاتكم واستفساراتكم عبر الوسائل التالية: